والخضر يا الخضر. يا حاول الطفل وين راح درك ثانية؟ سبحان الله يا سيدي، راح يهبني طفل ذنا ولا لا؟ راح يهبني شوي بالمات الله يرحمهم، وراه في رقبتي امانه. طفل هذا انا لازم نزوجوا اليوم، لازم اليوم ندخلوا في موضوع تاع الزواج. راح يهبني مرضني انا خلاص. يحاول يتلاقي ليه ما تسيبو، يروح القهوة ما يوليش. أوه. راني قاسي معاه. السيد راه في عمره 38 سنة ولا 39، حوجي ما قال لي نتزوج، ما حوجي ما هكا بين لي. هذا محمد رسول الله. بس حرا والله العظيم لا امانه راه في رقبتي ولازم حرا وين راح. والزرقاء. ياو. والزرق حل ال portail. يا ودي راح دخل باشيو، هات دخل الباب راه محلول حوج. سبحان الله يا سيدي، من اللي يجي يحل ال portail يحل ال portail. سبحان الله. خير خير. الخضر ها وين كنت؟ هو كنت في القهوة. كنت في القهوة. القهوة ذا وين تجيو؟ وشو كنت في القهوة ثمر وكاس؟ هو كنت تفرج في البالو. فرش البالو. ايه. ولا من اللي يلعبوا في البالو هذا؟ هو لعبوا ريال مدارين مع ماغريط، ريال ماغريط مع برنانونا. راه تبررني يا الخضر، هذا لما جيت على الاسم غير هبتني. ولا ريال ما كيف ماغريت هذه؟ ريال مدريد مع برشلونة. سبحان الله يا سيدي. ولا لعبوا واس؟ هو لعبوا على سطاد. لا لعبوا. لعبوا على الكاسة. يا ودي لعبوا الساعة الخضر. إيه. لعبوا على الستة. ها ولا السادة وين تجي ولا الخضر؟ هو تفاتنوا. نعم اللي تفاتنوا. في القهوة. وشكون اللي ربح؟ في الفتنة. يا ودي في الماتش. ايه في الماتش ربحوا هذوك تاع ريال هذوك. ريال مدريد. ريال مدريد هذوك ربحوا. ايه. فيزك شكون اللي ماركا ال but؟ شكون اللي ماركا ال but؟ واحد سموه كلاسنانو رونالدو. كلاسنانو رونالدو. لا لا كلا عظامو. هاو كي اسمه؟ كلاسنانو كريستيانو. كي اسموه؟ كريستيانو رونالدو. في ميزك شكون طالو الازرق؟ شكون طالو؟ طاتها له مريا. مريا. ايه. تلعب معاه مريا ولا؟ لا لا. البالو في مريا. هو رجل يسموه مريا. ياه يا ودي دي ماريا ذاك. كيسموه؟ انا راني كبير، انا عندي بزاف ما نتفرجش، راني على بالي كيسموهم دي ماريا هذاك اللي الحي هذاك الزليمه ذاك. الازرق الازرق بغيت نسقسيك. هذاك المعلق يظل يعيط غير مسني مسني، شكون مسو؟ مسو. ايوا كان يقول مسني. معلق قال. ايه. يا ودي حتى واحد ما مسوه. هو كان يقول مسني. يا ودي كان يقول ميسي. شو ذا ميسي؟ ميسي حي طاحت من السما قال لك حي حبوبه وخلاص. يلعب معاهم ثاني. يلعب مع ذوك البرطانونه كيما قلت انت برشلونة ذيك. والعالم الازرق غاضني واحد السيد ماتش كامل وانا نضحك. مالو ذا؟ واحد البهلول لابس لك حل كاع ما باساولوش. ما طاولوش كاع البالون. ما طاول طايلو غير صفارة مخلينو يلعب بها يبهدل. انت بهلول كبير. هذاك ال arbitre هذاك الحاكم. حاكم كاع تاع اسبانيا. يا ودي الحاكم تاع المباراة ها حوجي بغى يتهبلني ولا. وانت الاخضر كيف تخلي العرب وتفرج على الكبر؟ هذوك كاع عرب هذوك. وين راهم كاع عرب؟ والله لا كاع عرب. سبحان الله يا سيدي. وكان معاهم صالح رونالدو، صالح بيكي، صالح مسني ذا اللي قلت عليه. والله المعلق قالها يكذبوا يكذبوا. المعلق كان يقول الكرة لصالح ميسي، الكرة لصالح رونالدو، ما يسموهمش صالح الاخضر. زيد بزيادة انت ياك راح تمرضني يا الاخضر خيي، بجي بتفرج على العرب وكاع راح تفرجي خليني منهم، خليني بالعربية بغيت ندخل في هذا الموضوع. فهمت؟ ايه. ايه بالعربية انا الاخضر خويا راني باغي نقسم الخيمة، نقسم المراحه، ها انت دي جهة وانا ندي جهة انا الاخضر. يا ودي اسكت فهمتك. ايوا كلا فهمت مني. شغلك باغي نخدم ماصو. ايه. يا ودي الاخضر كماسو. ها manœuvrier مالا manœuvrier. سبحان الله يا سيدي. اش دخل maçon ال manœuvrier في هذه؟ ها حبجوا لي يقسم مراح manœuvrier maçon. الاخضر الاخضر. انا راني باغي الزقا في الدار، راني باغي الدراري يزقوا عليا في الدار الاخضر. اسكت فهمتك يا. غدوه نروح نجيب ولاد ملكه يديروا الزقا، رؤوف ذيك يقلب هذيك الخيمة غدوه نجيبهم. سيدي ما يقولوش الدراري تاع الاخضر ماشي ولاد ملكه ولا ولاد فلانه. يعني باغي الدراري تاع الدار دائما هنا غير الاخضر خيي. فهم فهم فهم. يسماك باغي نديروا الخير، نجيبوا الدراري من السبيطار ونربوهم. حوجي انا راح يمرني الطفل هذا. شي دخل الدراري من السبيطار؟ هذا خضر راك عارف بلي ذي 20 سنة والمراة راك عارف بلي ما كان لا دراري لا والو، خلينا معليش. صح انا الاخضر. راك عاقل محفوظ قلنا لي زوج. اني عاقل. ودينا للحمام. اني عاقل. ورحت معانا. اني عاقل. ايه رانا باغي نديرو لك كيما المحفوظ. يا ودي اسكت فهمتك. فهمتني؟ وكون باغي تدوني للحمام ولا؟ يا ودي وق راني نقي غير العيد اللي فات دوشت. خلاص الاخضر خليني حنا هبثني مرتني. الحمام يبقى على جيه. ها الاخضر الاخضر خالك منصور كان هنا البارح. والله ما نخدم عنده التبن هذاك كلوخ هذاك كلوخ. إيه كلوخ عليه. العام اللي فات طاني 10,000 حجره. ايه مع انه حالو طاني 20,000 كاغط اضرب بالريح دالك وخلاها لي حجره مشي راني داسها. حبجي انا مازال هي لي في 10,000 و 20,000. ها الاخضر خالك منصور كان هنا وخالك منصور عنده manœuvrier وحنا عندنا maçon الاخضر. ما فهمتش. ما فهمتش. انت شاك باغي كاع ما فهمتش. راني باغي زواج الاخضر. سبحان الله يا سيدي ياس، سبحان الله، كنا نفهمك دروك. مصباح راني بيط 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 بيط. راك باغي تعاود تتزوج على مرتك؟ يا ودي. وانا نزرب. اسكت. دايرة فينا غير خير. اسكت السب، اسكت، احنا كنا نصرفك مع ذا الواسم. اسكت، سبحان الله يا سيدي، هذا قدر في هذه راه هنا في المرحيه تسمعك ثانخ تحشي داير لنا بربيجه دروك ثاني هنا. واش تاك باغي؟ الخضر انت تتزوج. انا نتزوجو. حوجه وانا نتزوج ولا؟ كاع ماكش تحشم، او معني لي او معني لي، تطلق direct تقول. سبحان الله، مصباح راني بيت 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 بيت، داخل وخارج، رايح وجاي، يقول لي معني لي. شنو ندير ذا مصباح انا؟ نتزوج بالمراوات. حوجي هاو تتزوج ببسكلاتو او بالمراوات ها. بصح جيبها لي صفراء وخضراء. صفراء وخضراء، راح نجيب لك انا la tenue يا الاخضر، عندي survêt. خليك منصور انسان فاهم، بنت فاميله، خليك منصور انسان زين، فهمتني؟ انسان يدي وحده اللي بنت فاميله وتطيع زوجها وتحترمه الاخضر، على بالي بلي تحترمك وتهلا فيك الاخضر، ماشي غير تجيبو خلاص الاخضر. الزواج ماش تلعب لا ماغين، فهمت مني؟ ان شاء الله بربي هي ترفدك، وان شاء الله ما يخصك والو ان شاء الله يا ربي. وكما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع، لدينها وجمالها ومالها ونسبها. وانت الاخضر هذه فيها ما فيهاش كاع الصوالح، ولكن الاخضر الدين هو الصح، فهمت مني؟ بربي ان شاء الله نزوجوك ونريحوا منك. انا بنتهنى الاخضر، الاخضر شوية كيما الله يرحمهم وصوني عليك. خلاص خلاص. وماشي زعما الاخضر راح نزوجك انا بنتهنى منك ولا بنتريح انت ونريح انا. خلاص يعني معاك راني نسمع. يا خلاص هاينين، ان شاء الله نروح نزيق روحك، تهلا في روحك وشري costume وروح خالك ما نروح لي انا ندبر راسي معاه. صحيح. هيا لي. هاي وقت الساعة سيد باش قالو. يا حوج. والله. الاخضر باقيش باش قالو. نزوج يا سيدي. هاكي.